السلام عليكم ورحمة الله. هذه قصة قديمة عن النصائح من قصص العرب القديمة. هذه القصة: واحد تزوج واخذ من قرايبه مرة، واخذ 6 شهور ووادعها ووادع امه وابوه، قال لهم: انا راح اشتغل، راح اترزق الله برعية بشغل. وكان الوقت القديم ما غير رعية الحلال، يا غنم يا باعر. راح يشتغل، راح يدور شغل، خذ له فترة يدور، طاح لذيك العرب. ادور شغل، قال له هذا الزلمة يدور له عامل. راح لي: السلام عليكم. السلام. قال: انا راح اشتغل عندك، وقال انت تدور لك شاغول. قال: صار، انا ادور شغل، لكن انا عندي شروط، الا اشتغلت عندي اشرط عليك. اول شيء شرطك بالسنة بكرة ناقة. ثاني شرط عندي: انت لا تشوف بالمراية، ولا تنام لقفاك، ولا تصعد علوة جبل معنا. قال: ليش؟ قال: هذا شروط، اذا تقبل بيها تشتغل عندي، اذا ما تقبل بيها لا تشتغل عندي. قال: قبلت. هذا لك. اشتغل عنده، اخذ له فترة، اخذ له سنين يشتغل عنده، صار الحلال 30 ناقة عنده، وهو لا يصعد علوة، لا يتشوف، لا ينام لقفه، حتى لا نايم لقفه وهو غافي ويقعد يقلب يا على جنب هذا الى جنب هذا، وعلى المعدل. ذاك يوم اللي باع الراتع وبصفه علوة، قال: انا ليش شارط علي هذا الشروط؟ لا اصعد علوة، لا انام لقفاي، لا اتشوف. انا اليوم اريد اصعد العلوة هذا وشوف شو يريد يصير. صعد، قعد فوق العلوة، قام يفكر، ذكر أهله، ذكر ربعه، ذكر عشيرته، ذكر زوجته، أمه وأبوه، قام يتذكر، قام يبكي. نزل من العلوة، قال: اليوم لازم أشوف شكلي شنو. راح يدور بالديران، بالمرح قبل ديران العرب، لقى له مشوفه كسره هيك، قام يتشوف، شاف شكله متبدل. قام اجا قال: والله اسوي اليوم كنا نام لقفا. قام يفكر، يفكر بهله. روح بالبعر لمعازيبه، نحر معزبه، شاف شكله مو زين. ها يا فلان، صعدت لك اليوم علوة؟ قال لي. قال: شفت شكلك؟ قال لي. قال له: زين، انت نمت لقفاك؟ قال لي. قال له: خلاص، بعد ما يشتغل عندي، وقف شغلك. قال: وقف شغلي؟ وانا واقف شغلي، انا من اليوم فكرت وصار لي سنين واريد اهلي. قال: زين، باكر عزل حلالك، توكل الله تمشي. عزل له 30 ناقة والرحول بعيره اللي يصعده، وقال له: توكل الله. ساق انا صاح له، قال له: يا ولد، تبيع تشتري مني نصيحة ب10 نياق؟ نصيحة؟ قال له: نصيحة ب10 نياق تعبي. قال له: بكيفك. قال له: تدري، اطلع النصيحة، خذ 10 نياق. قال له: لا رحت ونحرك واحد ازرق افرق، لا تامنه ولا تخليه يركب براك، ولا نمت بالليل دير بالك منه. هذه وحده. قال: زين، تشتري مني نصيحة ثالثة ب10 نياق؟ قال له: شريت. قال له: إلا رحت وضف عليك الليل، لا تنام بوادي. قال: زين. أخذ 10. قال له: تشتري نصيحة ثالثة ب10 نياق؟ قال له: شريت. قال له: لا جاك الزعل بالنهار خلى لليل، ولا جاك الزعل بالليل خلى للنهار. أخذ 10، طلع، بس هو الرحول ما عنده فقر مثل ما لف عليهم. مشى، والله مشى، لأن هذا واحد ناحره أزرق أفرق، شكله بين أكشر حرامي. السلام عليكم. السلام. يا ولد، وين رايح؟ قال: وين رايح؟ هذا طريقي. قال: انا بدي ارافجك واخاويك. قال: حياك الله. قال: اركبني. قال: لا، انا راح انزل واركب انت الرحول وانت مشي. مشوا، والله خذوا لهم شوي هناك. قال: اصعد وياه. قال: لا، انزل انت وخلنا اصعد انا. المهم لما مساهم الليل سووا عشاهم، عندهم مزاب، عندهم طحين، وعندهم سووا لهم خبز وتعشوا وناموا. قال: انا ما هذه النصيحه بيع عليها 10 نياق تعبي، وهذا الزلمه اللي وصف بيه، انا ما يصير انام. حط غراض سواهن مثله. وراح ابعد عنهن وظل مسنح يتنوع، ويشوفه عقب ما ناموا نص الليل، ويشوف هذا صاحبه الازرق الافرق قام عنده خنجر وروح ودش الغطاء والفراش، ذبحت يا مذبوح، قوم ذبحتك. يريد ياخذ الرحول ويريد ياخذ اللي عنده، وهذا طلع له. قال له والله ما ادري شلون، وانا الشيطان وازاني. قال له انت اخوي وماشي وياي وتعاهدنا وتصادقنا وذبحتني، انت اعتبر ذبحتني. قال له والله يا ابن الحلال صار الصار. قال له ماكو سالفه، طق راسه بالسيف وقتله. قال ما راح انياق العشره، فكيت روحي. مشى يوم الاخر طبل العرب بوادي، تعشى عندهم وامسى عندهم. قال للربع انا عندي نصيحه. قال شنو النصيحه؟ قال النصيحه انا مشتري لي نصيحه ب10 نياق، يقول لا تنام بوادي حتى لو الجو ما بي مطر، بس هالحين هالساعه عشته. قالوا له يا عم احنا صارنا سنين بهالوادي هذا، انت مجنون، وين نروح بيوت شعر؟ قال لهم والله انا اريد ارتفع وانام. قال بحريتك روح نام. راح نام نص الليل ويسمع الصياح، جاهم ماي نقل، مو مطر، نقل بالوادي هذا. شال الشاله وذبح الذبحه، البعر القويه طلعت من الوادي هذا. اصبح الصبح العالم منتهيه. راح لقط من الغراض، العالم موته وجارف الماي، واخذ الباعر واخذ الظالم الباعر هذه رعيه تحبيها تعوضت باعره. اي وين ينشد لما طاح لعربه، طاح لهله، لقى هله الشايب عمى وامه متوفيه ومرته موجوده والبيت ما عندهم شيء. المهم ما علم بروحه، قعد خطار وسنين ما يعرفونه، هذا بال25 سنة فارجهم أو أزود بعد. والله شوي وشوف ذاك الولد، أي ذاك الولد الملتحي، أي سلم ودخل للعائلة. قال هذا شنو؟ هذا شنو دخل لعائلتي لمرتي؟ سكت. قال أنا أشوف التالية. والله الولد جاب العشاء ويفتر غاد ويقعد يطول ويوم هنا. قال خلنا نشوف السالفة شنو. والله بالليل وهذا بعره نايمة، وهذا قال ما نبات هنا بالبيت وبعره نايمة. بالليل عقب ما حط فراشه دار الزلمة هذا نام ويا المرة، تنوعه شاف الزلمة نايم من مثل ما تقول ببطانية واحدة ويا المرة. قال أنا ابنك أبوي، هذا مزوج مرتي، لكن خلنا نقوم أذبح. سحب السيف، قال خلنا نذبحهم اثنينهم. سحب السيف وقام قال ها أنا مشتري لي، أنا بايع لي 10 باعر بنصيحة، يقول لا ياك الزعل بالنهار خله لليل، ولا ياك بالليل خله للنهار، أنا لازم أخليه للنهار. رد ونام، تعوذ من الشيطان ونام. أصبح الصبح ما نام، ظل يتقلب. أصبح الصبح يسمع المرة قالت له يمه يمه اقعد اقعد، شب النار وقي النار لضيفك وخذ له ريوق. قال أنا من أبوي، هذا بنها. قعد هاي ولد المرأة هذا نايم وياها شنو؟ قال هذه أمي. زين أبوك وين؟ قال أبوي والله يسولفون، يقول أمي تسولف وتقول عرسنا وخذنا 6 أشهر ومشى يترزق الله ولا اليوم. قال أنا أبوك وأنت ابني وهذه زوجتي، وبايع لي 10 نياق لها النصيحة والحمد لله. سوى كرامة وذبح ذبايح، يقول له قل أم العشيرة. والسلام عليكم ورحمة الله والمشاهدة واللايك، ومشكورين.